اليوم غادي نهضروا على واحد الشخص مهم بزاف في لوطيل، ولكن قلالي اللي كيعرفوا الدور الحقيقي ديالو. directeur d'hébergement اللي هو مدير الايواء، هو اللي كيسير كل حاجة عندها علاقة بالزبون والراحة ديالو وسط لوطيل، من الاستقبال، النظافة، الحجز، كل شيء كيدوز من تحت عينيه. كيبدا نهارو مع الفريق ديالو، كيتاكد من النظافة ديال الغرف، من استعدادات الاستقبال، من الشكوى ديال الزبناء، ومن التنظيم العام. هاد الدور كيتطلب مهارة قيادية، حس كبير بالمسؤولية وتنظيم صارم، ولكن اللي عنده حب الضيافة غادي يبدع فيه. واش كتشوف راسك في هاد الدور؟ تابع معنا باقي المهن ويمكن تلقى المهنة ديالك وسطنا.